مجموع عالم المعرفة M du savoir. محمد العصامي. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد التطبيق اللي هو بالنسبه لي انا تطبيق مهم، وهو كيغنينا على بزاف ديال التطبيقات، اللي هو تطبيق سين ديال مايكروسوفت. وهذا التطبيق هذا كيغنينا على ان ديتيكتور دو لوميير، يعني رصيد الضوء، ديتيكتور دارجون، ديتيكتور دو كولور. يعني كيمكننا نختصروا فيه 6 أو 7 ديال التطبيقات. هذا التطبيق هو للاسف باقي باللغه الانجليزيه، وهو تطبيق خاص بالمكفوفين اللي هو سين. ندخلوا لهذا التطبيق ونحاولوا نكتشفوه. سين ماي. ندخلوا التطبيق ديالنا، منيو اسيستيف تاتش. فتحوا التطبيق، منيو اسيستيف تاتش. سين ماي. كويك هيلب. بوطون. منيو. منيو. بوطون. ديال القائمه كنلقاو المنيو. هذا يمكن نرجعوا له في تسجيل واحد اخر، لان فيه دي تي ريغلاج اللي ممكن اننا نقوم بهم، ولكن هذاك في التعرف على الوجوه او لا ريكونيسونس فاسيال. وبالنسبه للديتيكتور دارجون نباليهم الشمال اليمين. كويك هيلب. بوز انونسمون. بوطون. هذه بوز. ريسو انونسمون. فوالا باش غادي نشوفوا حنا يعني لونغلي اللي هو مهم هو شانيل. شانيل. شورت تكست. اجوستابل. فوالا هاد شانيل فيه يعني اون ليست ديغولونت، يعني كيمكننا نطلعوا بصبع من الفوق لتحت او نهبطوا بصبع من الفوق لتحت، المهم نطلعوا ولا نهبطوا باش كنشونجيو لي زونغلي اللي فيه. الوغ غادي نحاولوا نستعرضوه. هذا كاين هذه الاولى هي شورت، يعني ما عرفتش واش كيعنوا بها، ولكن هي باللونغ اللي كتعني قصير. يعني هذه ممكن اننا نقراو بها بسرعه. دوكيومنت. نطلعوا بصبع من واحد، هذا كتعطي بصبع واحد لتحت الفوق كتعطينا دوكيومون. هذا باش يمكننا نسكانيو ان دوكيومون. برودكت. برودكت. بيرسون. بيرسون هذه لا ريكونيسونس فاسيال. كورنسي. دائما كنطلع بصبع واحد من التحت للفوق. كورنسي هذا الليكتور دارجون. سمبروفييل. سمبروفي هذه باش تقرا كتابه خطيه. كولور بروفييل. هذه برون. هذه باش نقراها هو في البلاصه، قلنا براون، قلنا يعني اللون البني او مارون. كنزيدو نطلعوا بصبع واحد كنلقاو اندوريتينغ بروفييل. لايت. لايت. فوالا هو اللايت ديكلونشا سور بلاص. علاش؟ لان كاين الضوء في البيت، بما اننا كنسجل بالنهار. ورانا ندورو جهه التشرجم. الوقيته اللي دورتو جهه التشرجم يعني هو الصوت طلع بزاف. نغطيو الكاميرا. فاش كتغطي الكاميرا او كتحط يديك على هذا، يعني كتقطع الصوت. نحيد يدي، فوالا كيبقى الصوت. يعني هذه اللايت هي ديتيكتور ديال لا لوميير. نوقفوه. بوز انونسمون. بوطون. ريسو انونسمون. ما بقاتش. نولوا شانيل. شانيل. لايت. اجوستابل. لايت. لايت. اندوريتينغ بروفييل. نحطو بصبع واحد من الفوق لتحت باش نرجعو. كولور بلاك. فوالا هنا بدا كيقرا لنا الالوان. برون اند غري. يعني هنا برون. ها هو عطاني قهوي، يعني غادي نوجهو برون اند غري. هذا غريون. الحائط. ندورو جهه غري. غري اند ريد. برون. يعني في المو ديتيكتا شي كولور جديد. غري. برون. غري. بلاك. بلاك. برون. يعني كيعطينا الالوان. ملتي كولور. برون. يعني كيعطينا دي كولور. بوز انونسمون. بوطون. ريسو انونسمون. فوالا نرجعوا نديروا له البوز. فوالا هنا شفنا جوج ديال لي زونغلي اللي هما لايت، يعني هو الضوء، يعني راصد الضوء او ديتيكتور لوميير. وشفنا كولور، يعني هو اللي كيعطينا بالاسف كيعطيونا باللونغلي، ولكن خصنا نتكيفوا مع هذه المساله ديال اللونغلي، لانه هو التطبيق باللونغلي مازال ما ردوش بالفرنسيه باش يمكننا نستعملوه اكثر. الور حنا غادي نوليو للمساله اللي هي مهمه في هذا التطبيق هذا، اللي هي ديك شو ودوكيمون. Chanel.
Color Previer. Andouari. Light. Light. Andouari. Color. Sun. Tech Picture. Bouton. Channel. Currency. Person. Product. Document. Short text. يعني كيفاش رجعت بصبع واحد كنبالي بصبع واحد من الفوق لتحت حتى رجعت اللوغ الاولي اللي كيخرج لنا في شانيل هو الشورت. هاد الشورت شنو يمكننا نديرو بها؟ هذا يمكننا نقراو بها، يعني هو يعني الاختصاص ديالو انه يقرا لنا الكتابه، يعني فين ما ديتيكتار كتابه كيقراها، وهو خصيصا خرج باش نقراو به بحال دابا هكا غوسي ولا شي حاجه. ولكن حنا ممكن اننا نقراو به ميديكامون، ممكن اننا نقراو به لارجون بويسك لي بيي دارجون، يعني الاوراق النقديه، بويسك لو ليكتور دارجون اللي فيه كيقرا غير الاورو والدولار ويمكن العمله الهنديه وشي عمله واحده اخرى، يمكن 4 ديال العملات هو اللي كيقراها. ولكن حنا ممكن اننا نشوفوا كيفاش نديرو نقراو يعني غير بشويه ديال التركيز ممكن اننا نعرفوا الاوراق النقديه اللي عندنا. اول حاجه نمشيو نشوفوا نقراو به ان ميديكامون. Chanel. Short text. Ajustable. فوالا Aux annoncements. Bouton. فوالا عندي هنا واحد ميديكامون، نشوفوا نحاولوا نقراوه. Dolitan ++ 520. يعني ها هو قرا لي فوالا نعاودو I500 FA 11 20. Oli. Dolibi. Paracet Dolipre 82. Des Casuarina 1. Casabla. S. Bachouchi. Pharmacien responsable. يعني Parac. Bud. Casuarina. Farm. يعني هو اعطاني واحد النبذه باش غادي نعرف بان هاد الميديكامون شنو هو. Doliache 82. Algédet. فوالا اي كتابه Paracétamol. Oliran. Doliprane. Paracétamol. Adulte et enfant. Quick-help. Bouton. Aux annoncements. Reçu annoncement. قرانا هذاك الميديكامون، يعني ورانا بان هذاك الميديكامون هو دوليبر، اللي انا كنخدم شويه في الزربه باش ما تعطلوش. غادي نحاول نقرا به دابا الفلوس. نشوفوا عندي واحد ديال الاوراق نقديه هنا، نحاولوا نقراوهم نديرو حدا في هذا الوضع هذا. نشوفوا Chanel. Reçu annoncement. Aux annoncements. نشوفوا هذا الشيء غادي يقدر يقرا لنا هذه الورقه النقديه نعرفوها شنو هي. Quick. Aux annoncements. Chanel. Short text. Ajustable. Aux annoncements. Bouton. يعني خصنا نحطو الكاميرا باش يديتيكتي لنا. كنحركو الكاميرا شي شويه، يعني مولف كيقرا هادي بسرعه ما عرفتش علاش دابا. RIB. Aux annoncements. Bouton. Reçu annoncement. Aux annoncements. Banque. 100 dirhams. فوالا هو قرا لي بون 100 درهم. شوفوا ورقه اخرى. No. Quick. Aux annoncements. Bouton. يعني خصو شويه ديال التركيز على الورقه، هي غير كنوجهوا الكاميرا للناحيه ديال الورقه. مازال ما ديتيكتاش قلب الورقه. 00 c'est 076 956 50. فوالا هو قرا لي 50، يعني هنا عرف بان الورقه الاولى هي 100 درهم والثانيه هي 50 درهم. الوغ OL. Quick-help. Aux annoncements. Reçu annoncement. عندي هنا واحد الواجهه ديال واحد الكتاب، غادي نشوفوه واش غادي يقرا لنا هاد الواجهه ديال هاد الكتاب. Chanel. Shortec. Reçu annoncement. Aux annoncements. نشوفو Association. Recueil du droit marocain. Droit des. Association et d'essai. Rassemblement. Public. Incluant les dernières modifications. Avec les textes d'applicatio. Moquin. Droit des. Association et. Rassemblement. Public. Modification. C'est applicac. فوالا نزيدو نشوفو عندي هنا واحد سيرتيفيكا. نشوفو واش يقرا لنا هاد السيرتيفيكا. Royac aux U. Jeudi. YE. JC. Deftalwao%. Je soucie H. Deftalmo-VC. À 100. Deftimes, virgule. Deftalmov%. Royaume du Maroc. Ministre de la Santé. CHU 11. Hôpital Omar Drissi.
Service d'ophtalmologie. Je sous-signe docteur. Certificat. De acuité visuelle de. Certificat médical de ce site. Présente Quick-Help. Aux annoncements. Reçu l'annoncement. غادي نشوفوا واحد المساله واحده اخرى. انا قريت الورقه بواحد هذا نحاول غادي نقلب انا الورقه على الجهه الاخرى، يعني ماشي غادي نقلبها، غادي نرد لها الراس الفوق وغادي يعني غادي نشوف الكتابه الونفير، نشوفوا واش غادي يقدر يقراها. Quick-Help. Reçu l'annoncement. Bouton. Aux annonces. Présente à l'examen ophtalmologique. Sein. Cils gauche. En droit et. Une acute usuelle de. Il est déclaré de ce fait porteur d'une cécité légale. Quick-Help. Aux annoncements. Reçu l'annoncement. الونفير كيقراها، يعني نشوفوا نفتحوا هذا الكتاب ونشوفوا واش غادي يقدر يقرا لنا في هذا الكتاب هذا. شوفوا حنا غنشوفوا غير الصفحه. Reçu l'annoncement. Bouton. فاش كنلقاو غوسي خصها تولي عندنا بوز، كنكليكو على Aux annoncements. De. Il. Lieu. 3 L. D. N. Déclaration 100. K. 3 domicilés dans la préfecture. Indiquera les noms, qualités, tifiés conformes de chaque part, dont relève le lieu de US sont remplis. Il. Cité constatant le jour. Estiné à tréma être présenté. Et s'épissé. La déclaration. AE accent aigu avec de réception. I minimum de 48. ENT constitué, sportif ainsi que les réunions Quick-Help. Recueil Quick-Help. Aux annoncements. Reçu l'annoncement. شفنا بان كيفاش كيقرا لنا كيفاش قرا لنا الاوراق. Assistive touch. Menu assistive. قرا لنا المساله ديال الفلوس، قرا لنا الميديكامون، قرا لنا الكتابه. الوغ غادي نشوفوا دابا واحد المساله واحده اخرى. Sinai. Quick-Help. Reçu l'annoncement. Chanel. Short text. Ajustable. تكست شفناها. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا الدوكيومون، كيفاش يمكننا يقرا لنا ان دوكيومون. غادي نحاولوا نقراو هذه الواجهه ديال الكتاب، غادي نباليو بصبع واحد من الفوق للتحت او من التحت للفوق. Document. من التحت للفوق كتعطينا دوكيومون. فوالا كيفاش هنا كيفاش غادي يدير يقرا لنا. الو هنا غادي ياخذ تصويره، هو يعني احنا غادي نوجهوا الكاميرا للكتاب باش نقراو ديك الواجهه ديال داك الكتاب. غادي نوجهوا له الكاميرا وهو في الوقيته فاش غادي يديتيكتي، يعني كما كنقولوا غادي يديتيكتي Rectangle bottom edge not visible. لا No edge visible. هو فاش غادي يديتيكتي يعني يعني الدوكيومون كامل، هو راسو غادي ياخذ صوره. هنا No edge visible. نو جو فيزيبل، Rectangle bottom edge not visible. يعني خصو شويه. Bottom right corner not visible. فوالا هو راه كيقيديني. Bottom right corner not visible. Bottom edge not visible. يعني هو شي شويه ديال التركيز فيه، Rectangle bottom edge not visible. لان بما اننا ماشي بالفرنسيه ما كنفهموش. Rectangle bottom edge not visible. Bottom right corner not visible. Hold steady. فوالا اولد ستيدي Processing. كياخذ الصوره راسو، وفي هاد الساعه راه كيطريطي الدوكيومون باش غادي يعطيني شنو هو المسائل اللي كاينه في هاد الدوكيومون. هاد الموسيقى هادي فاش كتسالى الموسيقى كيكون ديجا تخطا هو الموضوع. Back. فوالا Bouton. هو الساله. Ce qu'on consulte. En tête. هو السويت. Recueil du droit marocain, droit des associations et des rassemblements publics, فوالا هو كتبالي دائما من الشمال اليمين. incluant les dernières modifications avec les textes d'application. فوالا EDAI relatif aux associations tel qu'il a été modifié et complété par la nouvelle loi N007-09. يعني هو كيقرا لي داك الواجهه ديال داك الكتاب كامل. Décret numéro 2, 04, 969 prépuce droit des rassemblements publics tel qu'il a été présentation. Lafrouji Mamed, فوالا professeur à la faculté de droit de Rabat. هذا الاستاذ اللي كاتبو. Clé, bouton. فوالا كنلقاو هاد بلاي. هاد بلاي هي فيها ان سانتيز فوكال، ولكن مالوغوزمون هاد لا سانتيز فوكال هي باللغه الانجليزيه، يعني ما يمكنناش نستافدو الا كليكيت على بلاي غيبدا كيقرا لي الفرنساويه بالونجلي. نكليكيو على بلاي. Clé, Recueil du droit américain droit des associations et des pôle, clé. لو كان عندنا يعني تكست بالونجلي غادي يتقرا لنا سامانتا، لان انا مسيليكسيوني سامانتا، لان ما بغيتش ندخل في الاعدادات باش نوريكم كيفاش ديروا سيليكسيونو لي سانتيز فوكال، لان ما غاديش تهمنا بويس كنقراو المسائل ديال الفرنسيه. بالنسبه للغه العربيه ما كيقراش اللغه العربيه،
ولكن بالنسبه للفرنسيه المهم اون في افيك كما كيقولوا، يعني كما كنقولوا كيقرا لك بواحد النسبه ديال 95 90 حتى ل 95%. المهم ان بهذا التطبيق هذا ممكن اننا نعرفوا دواء، ممكن اننا نعرفوا فلوس، ممكن اننا نعرفوا دي روسو يعني ديال لا بنك كذا، يقرا لك المسائل المهمه، يعني كيفك لك الجره كما كنقولوا. فوالا في هذا الدوكيمون هذا ممكن دابا هذا الدوكيمون هذا اللي صورته ممكن انني ندير له Stop. Char. Bouton. نبالايو بالشمال اليمين حتى نلقاو شار، كليكيو على شار. Avertissement. Char image. Bouton. كيقول لك شار ايماج، يعني واش تصيفطو صوره او لا، Char texte. او لا Bouton. تصيفطو تكست. يعني الا كليكيتي عليه كيخرج لك يعني المسائل فين يمكن لك تبارطاجيه، فيسبوك، واتساب، ميساج، يعني المسائل العاديه ديال البارطاج. يمكن غادي نكتفيو بهذا القدر هذا، لان ما يمكنناش نزيدو نطولوا اكثر. باقي لا ريكونيسونس فاسيال، كيفاش يمكننا نديروا لا ريكونيسونس فاسيال. غادي نشوفوا كيفاش نقراو كتابه مانيسكريت باليد. حاجه اخرى لو ليكتور دارجون بالنسبه للناس اللي عندهم الاورو ولا عندهم الدولار ولا هذا، كيفاش يديروا يقراو هذا الاوراق النقديه. يعني احنا بالنسبه ديال داك الشوط احنا غير كما كنقولوا كنتحايلوا عليه. كنتمنى ان نكون شرحت مزيان هاد المسائل الاوليه. ان شاء الله نديروا الجزء الثاني ونشرحوا فيه البقيه. تحياتي ومع السلامه.